أول حاجة ده وده كل ده حصل؟ شاطر. قولي بقى، وانتي لبستي ايه؟ لبستي انا لبست فستان. فستان. انا لبست فستان. اه. وانس ولد لبس بدله. اه. وانت وانا لبست ايه؟ لبسته لبست لبسته أزرق ده لبسته كده حاجات جميلة قوي. لبست بدله جميله قوي لونها ازرق. عشان جميل زي ده. جميل خالص. بابا حلوة عشان بابا حلوه. بابا حلو. بابا ولد حلو. عنده هنا طريق عشان عروسة في كعكة هنا. رحتوا عند العروسه؟ ماشي. أنا رحت كده. رحت كده؟ رحت الفرح؟ ماشي. يبقى بابا حلو، اما ماما حلوه. ماما ايه؟ حلوة. انس حلو. حلو. يارا يلا حلوه. حلوة. محمد محمد. قول انا أنا حلو. حلو. ميس آية مش آية. حلوة ولا حلوة؟ حلوة. حلوة، برافو عليك. سلمى حلو. حلوة. حلوة. طيب أحمد حلوة. حلو. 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 طيب عمرو محمد عمرو حلو ولا حلوة؟ حلوة. حلو. حلو. بنت أقول حلوة. حلوة. بنت أقول حلوة. أما عمرو ده ولد ولا بنت؟ ولد. يبقى أقول حلو. حلو. صح؟ ولد أقول عليه حلو. أنس حلو. محمد ولد يبقى نقول عليه إيه؟ حلو. حلو. بابا ولد نقول عليه إيه؟ حلو. طيب يارا بنت نقول عليها حلو. حلوة. حلوة. ميس آية بنت نقول عليها حلوة. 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 سلمى بنت نقول عليها حلوة. ماما بنت نقول عليها حلوة. طب بابا حلوة. بابا حلوة. لا بابا ولد نقول عليه حلو. حلو. بابا ولد نقول عليه ايه؟ حلو. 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 ماما حلوة. ماما حلوة. اما بابا ايه؟ حلو. عمرو حلو. أحمد حلو. يلا انت بابا. اسألني. انت اسألني وانا اقول ماشي. لو عملت صح تعملي كده ماشي، لو عملت غلط تعملي كده. يلا ماشي. يلا اسألني وانا اقول. يارا حلوة. أنس. يارا حلوة. انس حلو. ماشي. عشان انس ولد اقول عليه حلو، اما يارا اقول عليها حلوة. ماشي. طب يلا اسألني وانا اقول. عايزة انام. عايز تنام؟ لما نخلص لسه مخلصناش.